السلام عليكم، اهلا بكم جميعا مرة تانية على قناة دروسك اونلاين. فيديو النهاردة ان شاء الله هنتعلم فيه مع بعض درس مهم جدا، هو درس جرافيك. هنتعلم مع بعض ازاي نصمم مشهد كرتوني 2D. تقدروا تستخدموه في ايه؟ عشان في ناس بتسأل الجرافيك او الشغل اللي بنزله ده هنستخدمه في ايه. بالنسبة لفيديو النهاردة تقدروا تعملوا منه ماتريال تعليمية، تقدروا تعملوا منه فيلم كرتون لو انتم مهتمين بتصميم الفيديوز وكده. تقدروا تعملوا منه تحويل لقصة ورقية لقصة كرتون اللي هي متحرك، رسوم متحركة. وبرضو تقدروا تشوفوا انتوا تقدروا تستفيدوا منه في ايه، في اعلانات، في اي حاجة، مقدمة فيديو. مش هقول لكم كمية الفايدة من تصميم مشهد كرتوني، خاصة كمان ان انت مش محتاج يكون عندك اي خبرة خالص. احنا هنصمم الفيديو او المشهد الكرتوني بتاعنا النهاردة باستخدام برنامج او ويب سايت انيميكر. كنا عملنا توتوريال عليه قبل كده بس كان عام اكتر، ما كانش فيه الجزء ده بالذات. فهنتعلم مع بعض ده. بس قبل طبعا ما نبدا، عشان ما اطولش عليكم، لو لسه ما اشتركتوش دوسوا على الزرار الاحمر اللي تحت ده واشتركوا، فعلوا الجرس عشان تشوفوا كل فيديو جديد. وطبعا لو الفيديو عجبكم دوسوا لايك. يلا بينا نبدا. اول حاجه في المشهد اللي شفتوه بره كده على الفيديو، انا استخدمت شخصيه انا اللي صنعاها. انت بتعمل حسابك، بتسجل بقى بالجيميل بالفيسبوك اي حاجة على انيميكر، وبتدخل هنا بيبقى عندك كرييت، الزرار الاخضر ده الازرق ده سوري، بتضغط عليه. هتلاقي عندك تالت اختيار كرييت ا كاركتر، تضغط عليه ضغطة هيحولك على نافذة جديدة. هتختار ولد ولا بنت، فانا هختار شي، هختار بنت. اوكي، زي ما انتوا شايفين الكاركترز هنا كلها ادلت، مفيش فيها اطفال. فانا يعني حاولت اصغر اي شكل كده يكون صغير، فهختار مثلا دي، هي دي اللي انا اخترتها وبدات عدلت فيها. بصوا، هو الموضوع مش محتاج اي توتوريال في الجزء بتاع صناعه الشخصيه. انت كل اللي هتعملها تقعد تلعب في هنا لون البشره زي ما انتوا شايفين كده. بصوا اللون بيتغير ازاي. هنا الشعر، الرسمه اصلا بتبين كل حاجه، وفوق عندك اللون. تقدروا تغيروا الالوان طبعا زي ما انتوا عايزين كده. تمام. الشعر اهو، تقدروا برضو تعملوا الشعر شكل الشعر. طبعا بتطلعوا تعملوا اللون زي ما اتفقنا فوق. بعد كده انزلوا بقى تحت من هنا كده. بصوا كل حاجة موجودة، وبالسهم ده توصلوا لحد الاكسسوارات، لحد الحلق، لحد شكل الودن. انزلوا كده لحد كمان الماسك، ممكن لو حد عايز يلبس الشخصية ماسك. زي ما انتوا شايفين كل دول اهو، ولون العين والحاجب، صناعة شخصية، واللبس كمان. وبعد كده تضغطوا على مفتاح سيف، هيسيف معاكم الشخصية اللي انتوا صنعتوها. تمام كده. نخرج من صناعة الشخصية. بعد ما هيسيفها اقول لكم هنجيبها ازاي. نضغط كرييت، نروح بقى نعمل كرييت ا فيديو. وده الشغل بتاعنا اللي بجد بقى. انت عندك هنا احجام اهو، الفيديو هنا اللي بالطول ده، والفيديو المربع ده، والفيديو اللي هو حجم اليوتيوب اللي هو الريكتانجل ده. تمام. طيب هيفتح لي النافذه دي زي ما انتوا شايفين. طبعا في هنا ووتر مارك، هي بتبقى في المكان ده ما تقلقوش، وبتبقى في القافله بتاعه الفيديو. تقدروا تعملوا لها كات على برنامج مونتاج. في برنامج انا عامله عليه توتوريال VSCD دي سي، تقدروا تدخلوا عليه وتشوفوا ازاي تقصوا. ده اسهل برنامج تقدروا تعملوا معاه. او الفيلمورا برضو، يعني الموضوع بسيط انك تقص في الاخر الجزء بتاع اللوجو. وهنا برضو نفس الفكرة، عملت فيديو قبل كده ازاي نشيل، في فيديو السبورة البيضاء، ازاي نشيل اللوجو اللي شبه كده بأي شكل. نبدأ بقى دلوقتي كاركتر. هو اوريدي من هنا بقى التبويبة بتاعة الشخصية دي، هي دي الكاركتر. هتضغط على علامة البلس بتاعة الكاركتر، هتلاقي الشخصية دي اللي انا عاملاها. ولو كنت سيفت الشخصية اللي كانت معانا في الاول دي كانت هتتسيف هنا برضو. يعني الشخصيات اللي انت بتصنعها بايدك بتتسيف في الجزء ده، وترجع من هنا. دي الشخصيات كلها زي ما انتوا شايفين كده، اللي عليها علامة سيرتيفيكيت دي بفلوس، عايزة ابجريد، والباقيين دول مجانا. فانا بختار الشخصية اللي انا صنعاها اللي هي البنت دي. طيب عشان تبان اكتر، عندك هنا الايقونة بتاعت PG اللي هي باك جراوند. ما تتوهش جوه البحث، اكتب بارك. انا كتبت بارك، حديقة، البحث بالانجلش، واخترت الصورة دي. زي ما انتوا شايفين بقت خلفية اهي، بس زي ما انتوا شايفين الفرق في الصور في الالوان فظيع فظيع. فانا عملت ايه، كنت اخترت فلتر، عملت لها فلتر افتر جلو تقريبا.
مش فاكرة كان فلتر ايه، المهم يعني فلترتها بالشكل ده. اختاروا برضو فلاتر تناسبكم. وجيت على الالوان ولعبت في الالوان شوية عشان تبقى حية شوية. الالوان اهي من الايقونة دي اللي هي عليها بلاتة الالوان. رحت عند لون السما واخترت اللون ده تقريبا، ايوه كان اللون ده تمام. واضغط حته فاضيه هنا كده اطلع اللون بقى الاخضر اللي هو بتاع النجيله ده. ضغطت في حته الاخضر دي ضغطه هنا كده، وبدات اتحرك في الالوان تحت زي ما انتم شايفين كده. يعني على قد ما قدرت ان انا اخلي الالوان تبقى حيه شويه. واضغط في حته فاضيه وهروح برضو للون الاخضر التاني ده، وهختار من درجه الاخضر تحت وابدا انزل تحت كده. تمام، لو عايز اللون يبقى صاحي شويه. تمام كده. خلاص هقف بقى الشغل كله على الشخصية بتاعتي. هضغط عليها ضغطة واحركها كده في اول الطريق بتاعي، الممر التراك اللي قدامي ده. زي ما انتم شايفين اول ما ضغطت على الشخصية ظهر قدامي كل الاختيارات الشخصية بتاعتي. اشيلها ولا الفها، اخليها هوريزونتال اعملها فليب، ولا الاعدادات بتاعتها، ولا الالوان، ولا اضيف صوت. وده كنا عملناه في الفيديو التاني بتاع الانيميكر. ضغطة بس عليه كده وحضرتك هتتكلم والصوت هيطلع على الشخصية كأن هي اللي بتتكلم. ده طبعا اوبشن تحفة جدا. وهنا ده شغل جامد جدا، هو ده اللي هنشتغل عليه دلوقتي. هنعمله مع بعض. اول حاجة هنعملها هنا اكشن. الراجل اللي ماشي ده هيديني اكشن للشخصية. ضغط عليها كده، خدتوا بالكم هنا هكتب في البحث بتاع الحركات بتاعة الشخصيات رن، عشان انا عايزاها حتى سماعات. يعني ممكن اخد رن عادي جدا. هاخد كده الاكشن ده تمام، واضغط عليه ضغطه اتحمل اهو زي ما انتم شايفين كده. كده بقت الشخصيه بتجري زي ما انتم شايفينها كده. بس للاسف الشخصيه تقولي طب ما انا كده خلاص مش هعمل حاجه، انا عملت 2 دي. لا، هو في حد بيجري في مكانه، ده جري في المكان. احنا عايزين نخلي الشخصيه بتجري طول الطريق، بتتحرك، وممكن كمان نوقفها ونعملها تعبانه زي ما احنا شفنا المنظر بتاع الصوره المصغره. بصوا بقى نعمل ايه. هي البنت قدامي دلوقتي، وهنا عندي العلامة دي. العلامة دي هتخليني اعمل سمارت موف، حركة ذكية. هنستخدمها ازاي؟ عن طريق اد اكشن. هنخليهم جوه بعض، كل ما تزود اكشن هيبقى عندك سمارت موف جوه. بصوا كده الاول ضغطة هنا على اد اكشن دي، شايفين اتفتح لي ايه؟ اد اكشن. لو عملت ضغط على البلاس دي هيضيف لي نفس الاكشن اللي انا كنت مشغله. تمام اهو. واعمل تكة بقى كده. بقى عندي كام اكشن هنا؟ 2. اسحب بقى كده كأن بالظبط مربع. شوف 2 كده دبل. نحاول نقربها قوي، كل ما هنقربها ونحاول نخلي الطول واحد ونقربها بحيث ان هي كل ما هتجري هتبان طبيعية وهي بتجري. تمام. نعمل بلس تاني كمان مرة، ونعمل تكة كمان مرة. شوفوا نزود الاكشن هنا بقوا 3. نسحب بقى طالما بقوا 3 ونقربها برضو ما نبعدهاش، ونخلي الطول في نفس الطول. بصوا كده لو تلاحظوا السمارت موف اهي، الدوتس دي والخطوط هي دي السمارت موف اللي قلت لكم عليها، دي اللي هتحرك الشخصيه. بعد كده هنضغط بلس تاني لحد ما اجريها طول الطريق كله، وفي الاخر هوقفها وتك كده زي ما يكون بنسخ الاكشن ده. بس الفرق اني بحرك الشخصيه بتاعتي، وعلى قد ما اقدر هحرك الشخصيه يا جماعه بنفس الارتفاع ونفس الارضيه اللي هي واقفه عليها. بلس كمان تك. انا هفضل اكرر لحد ما اوصلها لاخر التراك في اللي باين في الخلفيه اهو. هسحبها تمام كده. تقدروا تكرروا زي ما انتوا شايفين كده. انا بقى المره الاخيره دي هعمل بلس، بس مش هعمل لها نفس الاكشن. لا، هكتب في البحث هنا tired، يعني تعبت خلاص من الجري. tired اهي. اهي البنوته اخدتها. طيب شايفين الاكسبريشن هنا؟ انا حابه قوي ان انا اخليها بتعمل، شايفين دول اكسبريشن الوش، وشها بيعبر عن ايه. انا حابه اخليها بتعمل اكسبريشن ده اهي. وهحركها هنا عشان تبقى بعد ما خلصت جري وقفت وعملت الاكسبريشن ده. خلاص تمام. اعمل بقى تكة عشان يسيب لي كل شغلي. تمام. ما تنسوش اخر اكشن تعملوا تكة. هيظهر لكم مفتاح ابلاي ده، ابلاي. تمام. نبدأ بقى نشوف السين بتاعنا. اتفرجوا كده من هنا كده. بنعمل بريفيو اهو. هيبدأ يحمل.
اهو زي ما انتوا شايفين البنت بتجري وجت هنا ووقفت، بس خلاص. بس كده. وزي ما قلت لكم تقدروا طبعا تضغطوا كده ضغطه، خلاص احنا خلصنا البريفيو، تقدروا تضغطوا ضغطه على البنت وتخلوها بتتكلم. تقدروا تضغطوا ضغطه اهو، هما كل دول البنت متحدين في مربع. تقدروا تضغطوا على علامه المايك دي وتعملوا فويس اوفر. عندنا اختيارات تسجلوا ريكورد فويس، او تكتبوا نص والبرنامج يحوله لصوت، او تحملوا ملف صوت. يا اما تتكلموا على طول هنا، كنا عملناها قبل كده في التوريال بس مش مشكله، هي اصلا مفيده جدا في الحته دي. وتقدروا طبعا، هقول لكم حاجه اخيره برضو، لو عايزين تعملوا ستوري، بصوا هنا كده في التبويبه دي تكست تي، تقدروا تضيفوا نص تحكوا فيه ايه اللي بيحصل في القصه هنا. تمام اهو. وتقدروا بقى ايه تقولوا مثلا اكتبوا one day Susan went to the park بلا بلا بلا، وتكملوا وتصغروا الخط وتحكموا طبعا في الخط والاعدادات بتاعته من هنا زي ما عملناها في التوتوريال قبل كده. وتحركوا هنا النص فوق اهو يا جماعه، بصوا كده فوق هنا اهو. خلاص. طيب نيجي على المرحله الاخيره، وهي ازاي اسيف او احمل الفيديو بتاعي ده. هنعمل publish، نضغط على زرار publish ونضغط على download فيديو، وبيقول لي اهو الجودة بتاعتي 720 يعني HD و MP4 والداونلود. فهقول له داونلود، هيقول لي طيب تمام انا هبدأ احمل وهديك اشعار ان الفيديو بتاعك خلص. وهو ده اللي هيحصل هنا كده، بصوا في المسافة ده اهو، لما الفيديو بتاعك يخلص انا هديك اشعار ان الفيديو خلص عشان تحمله. وبس كده، ده التوتوريال بتاع النهارده. ما تنسوش لو عايزين تشيلوا العلامه بتاعه انيميكر تدخلوا تشوفوا الفيديو بتاع السبوره البيضاء على القناه، هتلاقوا فيه طريقه لازاله العلامه، ان احنا بنحط اي شكل كده على العلامه او اي لون، وطبعا نقطع من الفيديو باي برنامج مونتاج عندكم على القناه في المورا. وبرده نفس الفيديو ده والفي اس برده برنامج مونتاج سهل جدا. ولو عايزين اعملها لكم قولوا لي، مفيش مشكله، ممكن نعمل فيديو تاني في التعليقات. ما تنسوش بقى تشتركوا في القناة، دوسوا لايك، شيروا الفيديو لو عجبكم. اشوفكم على خير في فيديو جديد على قناة دروسك اونلاين. سلام.